كنت أنا عم اتفرج على البوليس، والبوليس هجم من قدام وهجم من ورا، صاروا يقوصوا. أنا ما حسيت على شيء إنه حيجي علي أو ما حيجي. كنت أنا واقف عادي عم اتفرج على البوليس من قدام، وإجا دغري وما حسيت شيء إلا إجا على وشي، ودغري غميت بالأرض ما شفت شيء. عم بشوف بهيدي بس إنه عم شوف شيء بسيط، ما إنه بهالقوة. أنا جيت على فرنسا إنه هون بلد آمن وما في شيء وما في عالم منن مناح وهيك، ورحت يعني إنه أنا شعوري ما صرت حزين، بس خلص هيك الله رايد إنه راحت عيني.